السلام عليكم ورحمة الله. أزفلون. بونجور بونسوار. جريدة نيويورك تايمز نشرت البارح 5 أكتوبر في الصفحة رقم 10، الصفحة العاشرة تاعها، تحقيق حول الجزائر والوضع في الجزائر. شوفوا بلي هاد الأيام الأمريكان راهم يهتموا بزاف بالجزائر، والنظام الجزائري راهو يرتعد قدام الامريكان. ودوك نوري لكم كيفاش راهو يرتعد، ما راناش نتكلموا هكذاك، نعطيك بالبيان. تحقيق هذا اللي دارو نيويورك تايمز قام به ادم نوسيتر. ادم نوسيتر هذايا هو مسؤول المكتب تاع باريس تاع نيويورك تايمز. خذا الفيزا بسهوله، ما جروه ما قلقوه، امريكانيه مسخار. تلاقاه تبون مدة ساعة، تلاقاه شنقريحة في طقرة. زاد مشى شاف محسن بالعباس رئيس الارسيدي، ما قدرش يقولوا له لا لا. زاد اتصل مع مواطنين بسطاء، مع دي سامبل سيتويان، ودار التحقيق ديالو وجا نشر المقال ديالو. صحافة بودورو واش دارت؟ هذا ماهوش الواشنطن تايمز اللي يسحب 40,000 نسخة وخلصوا له 360,000 دولار باش يدير لهم موضوع كما حبوا. ما با كتبوا صحافي من عندهم، كتبوا واحد لوبيست تاع السلاح. تكلمنا في الموضوع هذايا، وراحت صحافة بودورو تنشر في الموضوع كامل، نشر الموضوع كامل. ونفس الشيء مع جريدة لوبينيون الفرنسية اللي خلصوها ودارت الموضوع كما يحبوا، كما يحب الخاطر، ونشروه كامل. خاطر صحافة بودورو لا واش يديروا؟ ياخذوا كلمة اللي قالها شنقريحة واللي يسجلوها له في نيويورك تايمز، وكأنه شنقريحة دار حوار مع نيويورك تايمز، يعني جولي سبيسيال حوار. شنقريحة يقول كذا، يقول لهم الجيش ما يدخلش في السياسة ولينو ماهوش مكون لهذا الشيء. هذه يديروها عنوان ويحطوها. وتبون يقول لهم باللي يعني وقت درك الجزائر راهي حره وراهي ديمقراطيه، وهذا كان العهد الاخر نتاعها، ويحطوها سبون يقول كذا. شفتوا كيفاش صحافة بودورو تزور. هي جريدة نيويورك تايمز داروا حاجه اخرى، داروا تحقيق كما قلت لكم، استقبلوا شافوا عدة جهات، والعنوان داروه يعني. وحتى داخل الجريدة حطوا تصويرة تاع شنقريحة، وحطوا تصويرة تاع تبون، وحطوا تصويرة تاع خالد درارني رافعينه على الأكتاف في المظاهرات تاع الجزائر. دونك دايرين كاع هذا العنوان، دايرينو يقول لك ليسبوار d'un nouveau cours politique en Algérie s'estompe un an après le soulèvement populaire. هذا اللي لاحظوا الصحافي تاع نيويورك، يقول لك الامل تاع اقامه عهد سياسي جديد بدا يتمحى سنه بعد الثوره الشعبيه، الانتفاضه الشعبيه. ويزيدوا يحطوا عنوان اللي خذاوهم من الكلام اللي قالوا لهم محسن بالعباس، يقول لهم رانا نتخلفوا بسرعه، رانا نمشيو للور بسرعه، نوريكولون رابيدمون. هذه كان كما قالها لهم العام اللي فات، لانه هذه الجريده كانت كتبت وتحت عنوان كبير نهار 13 ديسمبر 2019، يعني بعد انتخاب تبون، يحطوا انه الجيش يعين مش ينتخب، يقول لك يعين المرشح ديالو رئيس الجمهوريه، ويقولوا باللي الشعب قاطع هذه الانتخابات وكذا.
ما يقولوا لهمش لا انتم راكم مع ديننا وراكم ضدنا ما نعطوكمش فيزا. لو تقرا المواضيع اللي في نيويورك تايمز على النظام الجزائري ماهيش في صالح النظام الجزائري تماما، ولكن ما يقدروش يرفضوا لهم الفيزا، ما يقدروش يشكيو كما يديروها مع الصحافه الفرنسيه، كل ما زوج يشكيو يبكيو وكذا منا، ومن بعد كي يجوا الاخرين يعاودوا يديروا معاهم علاقات ويا قلال احبابنا وكذا. نو ما كاش مع الامريكان، ما تلعبش. الو درك نشوفوا الموضوع مع بعض. يحكي يعني البدايه الصحفي يقول انه في قصر شباب ضخم، سمعت في اعالي العاصمه، ويتكلم على قصر المراديه. يقول لك الرئيس يقول لنا من هنا فصاعدا ديزورمي الجزائر راهي حره وديمقراطيه، يعني بلاده راهي حره وديمقراطيه. ويعلق الصحفي يقول le vieux système corrompu dans lequel il avait passé toute sa carrière avait disparu, a-t-il insisté. يقول النظام القديم الفاسد، وهو يزيد من عنده الصحافي يقول اللي دار الكارير تاعو كله فيه. يذكر موضوعية، هذه هي الموضوعية. تبون يقول له النظام القديم الفاسد انتهى، يأكد هو يحط له بين قوسين يقول له النظام اللي دار فيه الكارير تاعو كامله، dans lequel il avait passé toute sa carrière. وزيد من بعد يحط واش قال له تبون يقول له نو كونس، باسكو ماهوش حوار داروا معاه، قاعد يقصر معاه وياخذ من عنده الجمل اللي يلزم. يقولوا نو كونسترويزون ان نوفو موديل ايسي، رانا نديرو في نموذج جديد لهنا. ويوصف يقول لك تبون هو اللي قال لنا هذا الكلام، عنده 75 سنه وقاعد يتكيف في الدخان طيله الحديث تاعنا اللي طال مده ساعه بحضور مستشارين ديالو في مكتب ضخم في الشهر اللي فات، يعني هذه تمت في شهر سبتمبر. ويزيد يضيف واش قال له تبون يقول له j'ai décidé d'aller très loin dans la création d'une nouvelle politique et d'une nouvelle économie. يقول له انا قررت باش نمشي بعيد في سياسه قديمه جديده وفي اقتصاد جديد. ولكن الصحفي ماهوش طمع، يعلق من عنده يقول mais les vieilles habitudes sont morts dans ce pays d'Afrique du Nord qui a connu près de 60 ans de répression, d'ingérence militaire, d'élections truquées et de très peu de démocratie. Dans les rues, en contrebas du bureau de M. Tebboune, les anciennes réalités algériennes se réaffirment. ولكن العادات القديمة في هذا البلد اللي جاء في شمال افريقيا، اللي عرف 60 سنة تاع قمع وتدخل عسكري وانتخابات مزورة وشوية تاع ديمقراطية، يقولك في الشوارع اللي جات تحت المكتب تاع تبون، الواقع القديم تاع الجزائر مازال له يزيد يأكد فينا على وجوده، يعني شيء ما تغير. وهنا يضيف يقول لك l'État emprisonne des dissidents et des sièges ont été à vendre. يقول لك البلاد تحبس داخل الحبس الناس اللي يناهضوا هذا النظام، اللي ضد هذا النظام، ومقاعد مع البرلمان كانت للبيع. Le prix courant était d'environ 540 000 dollars selon le témoignage d'un parlementaire au tribunal. وهنا يقول باللي السومة كانت 540 ألف دولار حسب برلماني قال هذا الكلام في المحكمة، وما يتكلموا على
المحاكمات تاع بهاء الدين طليبه. دون لو ميم بارلمان، قال كانت المقاعد تتباع في هذا نفس البرلمان qui a ratifié la nouvelle constitution proposée par M. تبون، في نفس البرلمان اللي صادق على الدستور الجديد اللي قدمه تبون. موضوعيه، ما كانش تمسخير. ما تجيش تهف وتقول له انا راني درت ديمقراطيه وراه يجبد لك، يقول لك تقول لي درت جزائر جديده وكذا. انا نشوف لتحت في الشارع اللي تحت المكتب ديالك يا سي تبون ما زالت الامور على حالها، ويقول لك انه الشعب هدايا النظام هذا راهو يحبس في المعارضين، دخل فيهم الحبس، ومقاعد تتباع في البرلمان، في هذا البرلمان اللي هو بعد صادق على الدستور اللي قدمه تبون. كلام هذا احنا نظل نقولوا فيه، وعلى هذا الكلام احنا ما عندناش الحق ندخلوا للجزائر، وما عندناش الحق نكتبوا هذا الكلام في صحافه بودور وما تنشر الناس، وهذا الكلام ما يتعداش في قنوات التلفزيون الخارجه عن القانون. شتو هذا؟ وما يحتجوش، ما يقدرش يحتج، يكونفوكي السفير ولا يبعث السفير تاع فرنسا على الامريكان في الجزائر يقول له علاش نيويورك تايمز يكتبوا هكا، يغلقوا فمهم. الموضوع توجدوه على كل حال مترجم باللغه الفرنسيه في موقع monjournaldz.com، وندير الرابط للمقال في موقع نيويورك تايمز بالانجليزيه. فوالا هكذا باش تكون عندكم صوره على الشيء اللي راهو موجود. الور يزيد يقول une nouvelle constitution proposée par M. تبون. واش يقول على هذا الدستور هذا؟ يقول لك une constitution rédigée après son arrivée au pouvoir lors d'une élection contestée en décembre. يقول لك هذا الدستور هذا تكتب بعد قدومه للسلطة على إثر انتخابات مرفوضة في شهر ديسمبر. شكون اللي رافضها؟ الشعب رافضها. Mais l'opposition est entravée par un manque de leadership et un échec à articuler une vision alternative pour le pays. وهنا تاني يتكلم على المعارضة. يقول لك المعارضة في الجزائر راهي معطلة لأن ما عندهاش ريادة، ما عندهاش قيادة، وبالتالي هي رايحة نحو الفشل، لأنه ماهيش طارحة بديل للبلاد. L'opposition est entravée par un manque de leadership et un échec à articuler une vision alternative pour le pays. هذه هي الموضوعية يا ناس. ما يجيش يقول لك أنا راني معاك ولا راني ضدك، لا، ها هو الواقع. النظام هذا راهو يخرط، راهم يقولوا لي باللي درنا ديمقراطيه درنا كذا درنا كذا، بصح نشوف شيء اخر. الناس تدخل الحباس، البرلمان هذايا اللي يتباعوا فيه المقاعد هو اللي صادق على الدستور اللي جابوا بتبون. هذا الدستور جابوا بعد ما تم انتخابه في انتخابات مرفوضه. ولكن ثاني المعارضه راهي عندها عائق، اللي انترافي، لانه ما عندهاش قياده، ما عندهاش ليدرشيب، وما عندهاش بديل عارضته للبلاد. هذا هو ومن بعد يجي يقول، ياخذ كلمه قالها محسن بالعباس، يقول لك entre guillemets nous reculons rapidement, a déclaré محسن بالعباس, un politicien de l'opposition qui a joué un rôle majeur dans le soulèvement. يقول لك رانا نتخلفوا بسرعه، نمشوا للور بسرعه. هذا ما قاله محسن بالعباس، رجل سياسي تاع المعارضه اللي لعب دور كبير اثناء الانتفاضه تاع الحراك هذا. يقول لك اليوم
aujourd'hui, il y a deux récits politiques en Algérie. Celui de Tebboune en haut et celui dans les riz d'en bas. Donc اليوم كاين زوج روايات تاع تبون الفوق وتاع الشعب لتحت تاع الشارع. ها وين هذه موضوعية، وهذا هو الواقع يعني اللي عايشينه. يقول لك انتفاضة الشارع بدات العام اللي فات تحت الاسم اللي معروف حراك. La révolution dans les rues qui a commencé l'année dernière, connue ici sous le nom de Hirak, a d'abord semblé marquer une nouvelle aube dans un pays qui avait été étouffé pendant des décennies par son énorme armée. يقول لك انتفاضة الشارع بدات السنة الماضية واللي تعرفت باسم الحراك، ومع الأول أعطات انطباع أنه كاين فجر جديد في هذه البلاد اللي كانت مغمومة مدة عقود من طرف جيش ضخم. عاود نقراها لكم، أنا قاعد نقرا يا جماعة، مانيش نعطي في رأيي ولا راني نقول لكم هذه بكل موضوعية نقولوا أنه هذا الشيء سيد كتب بكل موضوعية. يقول la révolte dans les rues qui a commencé l'année dernière, connue ici sous le nom de Hirak, a d'abord semblé marquer une nouvelle aube, فجر جديد, dans un pays qui avait été étouffé pendant des décennies par son énorme armée. Mais lorsque l'échec du mouvement à s'unir autour des dirigeants et à s'entendre sur des objectifs a créé un vide, les restes de l'État répressif algérien, avec ses nombreux services de sécurité, sont intervenus. لما بدات تبان فشل الحركة هذه يعني اللي كانت باش تتوحد حول مسيرين، حول زعماء، حول رجال اللي باش يتفاهموا على أهداف. يعني لما فشلت هذه ما قدروش يتحدوا حول رجال، حول قيادة أو قادة باش يتفاهموا على أهداف معينة. لما فشلوا بقايا نظام قمعي جزائري مع عدة أجهزة أمنية اتدخلت. عارف كيفاش؟ هذا الشيء طبيعي. لما هذا الحراك فشلوا الناس، القيادات فشلوا باش يتفاهموا مع بعضهم ويحدوا أهداف واضحة. لما فشلوا وصرا بقايا دولة قمعية، les restes de l'État répressif algérien avec ses nombreux services de sécurité sont intervenus. دخلوا بقايا هذه تاع الدولة القمعية. يقول لك d'autres défenseurs du changement dans le monde arabe ont regardé avec envie comme semaine après semaine, des dizaines de milliers de personnes se sont déplacées pacifiquement pour protester contre le règne continu de Bouteflika, qui a été laissé paralysé après un accident vasculaire cérébral en 2013, commencé à la fin de 2010, était enfin en cours de réalisation. يقول لك مدافعين عن التغيير في العالم العربي كانوا يشوفوا أسبوع بعد أسبوع عشرات الآلاف من الناس تتنقل سلميا باش يعني تخرج يعني سلميا باش تحتج على الحكم لا منقطع لبوتفليقة اللي كان باراليزي، كان يعني ما يتحركش بعد
لاكسيدون اللي صرالو لا في سي اللي صرالو في 2018. بدات هاد الناس هادوما المدافعين عن التغيير في العالم العربي بداو يشوفوا باللي في الجزائر التغيير راح يتحقق. وعلاش مهتمين بالجزائر؟ يقول لك لانه l'Algérie, cheville ouvrière insulaire de la région, est le 10e producteur mondial de gaz naturel et aurait le 2e plus grand établissement militaire d'Afrique. Il a été l'un des principaux dirigeants des pays non alignés depuis qu'il s'est frayé un chemin vers l'indépendance de la France il y a 58 ans. وعلاش هاد الناس اللي تدافع على التغيير في العالم العربي يهتموا بالجزائر؟ يقول لك لأنه الجزائر تعتبر في السياسة هي في طليعة الدول تاع العالم الثالث هذه على كل حال. سي لا شوفيفريير انسولار دو لا ريجيون اي لو ديزيام، وهي 10 منتج للغاز الطبيعي، وعندها ثاني مؤسسة عسكرية في إفريقيا، وتعتبر من الدول المحركة لعدم الانحياز منذ أن شقت طريقها للاستقلال من فرنسا منذ 58 سنة. يقول لك l'armée a établi sa prééminence dans la politique peu de temps après, a été à l'avant-garde ou juste derrière elle depuis. Une guerre civile avec les islamistes dans les années 90, au cours de laquelle pas moins de 100 000 personnes ont été tuées, a contribué à consolider son entreprise. الجيش كان فارض أولويته، فارض نفسه، سمعت، في السياسة تاع البلاد، وزاد الحرب الأهلية ضد الإسلاميين في سنوات 90 اللي ماتوا فيها فوق 100,000 شخص. هذه الحرب زادت قوات قبضة الجيش على البلاد، لأنهم لا تذكروا قال لك أو الإسلاميين باش ياخذوا الحكم، دونك الجيش يتدخل، واللي هي دخلنا في حرب والجيش تدخل ودفع منا، واللي هي الجيش زاد قبض على البلاد مليح، زاد تمكن. يقول لك les soldats en uniforme sont omniprésents à Alger. Mais lors des manifestations de l'année dernière, les forces de sécurité algériennes n'ont pas ouvert le feu sur les manifestants du Hirak. Les deux parties se regardant au contraire dans une impasse méfiante. يقول لك كاين الجيش يعني في شوارع تاع الجزائر، مي في المظاهرات تاع السنة اللي مضات قوى الأمن ما تلقتش النار على المتظاهرين تاع الحراك. الطرفين يعني المتظاهرين وقوى الأمن قال لك يشوفوا مع بعضهم، هذا متخوف من هذا، هذاك ميفيونس، هذا هايب من هذا. المهم الموضوع كله يعني يحكي واش راهو صاير في البلاد بكل موضوعية. يتكلم على الجيش ثاني، على الدور تاع الجيش. يقول لك bien que l'armée a finalement forcé Bouteflika et son élite au pouvoir à démissionner, cela n'a pas suffi pour les manifestants. قال لك حتى وإنه الجيش أرغم بوتفليقة وجماعته باش ديميسيون، هذا ما كفاش باش يرضي الشارع، المتظاهرين طلبوا، يقول لك المتظاهرين يعني الشعب، طلبوا إعادة نظر كاملة في الطبقة السياسية للبلاد بانتخابات مجلس وطني تأسيسي يخلف هذا البرلمان اللي ما عنده حتى مصداقية، ويطالبوا بانسحاب الجيش كليا من السياسة. كلمة يتنحاو كاع هاي ليك تلخص هذا.
يقول لك أن المتظاهرين ثاني تاع الحراك ils ont également jugé prématuré la poussée de l'armée en faveur des élections présidentielles. يقول لك كانوا ضد أنهم يزربوا يروحوا الانتخابات رئاسية. ولكن mais le tout-puissant chef de l'état-major de l'armée Gaïd Salah a rejeté le mouvement. ولكن الرجل القوي تاع الجيش أحمد قايد صالح رفض هذه الحركة هذه، ما حبش يعني يسمع حركة الحراك. Monsieur Tebboune, ancien premier ministre éphémère sous Bouteflika, aurait été soutenu à la présidence par Gaïd Salah. Il a été élu lors d'un vote qui, selon les opposants, a attiré moins de 10% de l'électorat. Tebboune dit que c'était plus de 40%. Alors قال لك تبون اللي كان وزير اول يعني لمده قصيره عند بوتفليقه استفاد من مساعده القايد صالح وانتخبوه في انتخابات اللي حسب المعارضين ما دارتش 10%، ولكن تبون يقول اكثر راهو شاركوا اكثر من 40%. ولكن سي تبون طبعا نعرف عليه هو سي كذبون، تسمحوا لي على العباره هذه، يقول اكثر من 40. النتائج الرسميه تاع وزاره الداخليه تقول 38%. هذيك يعني دونك ماشي اكثر من 40، اقل من 40. الموضوع كما قلت لكم راهو تجدوه على موقع الجزائر ديزال، لانه صحافه بودورو ما حبتش تنشروا لانه ماهوش في صالحهم. يتكلموا على توقيف خالد درارني في هذا الموضوع. يقول لك هو من الصحفيين اللي مشهورين في الجزائر، كان عنده موقع اسمه كازبا تريبون، هو مراسل تاع قناة فرنسية. ويقولوا انه تبون يقول عليه باللي ما عندوش بطاقة صحفي، ولكن هذا الصحفي هذا يذكر باللي تبون كان خالد درارني جرى حوار مع تبون ومع ماكرون. هاي واش يقول، يقول لك خالد درارني جورناليست انديبوندون، لي مانيفيستون اون كريي، هذا كان المتظاهرين هما اللي يقولوا خالد درارني صحفي مستقل، لي مانيفيستون اون كريي avant que la police n'entre pour les disperser. هذا كان حضر شاف لما دخلوا العسكر. يقول لك كان officier musclé en civil a aboyé contre les manifestants. قال لك ضابط تاع امن مشكلي صحيح نبح، ويقول لك ابوي نبح ضد المتظاهرين. هذا كان كتبها صحفي فرنسي راهم داروا فيه حاله امريكاني يسكتوا الارض الماحي. الارض الماحي ما كانش هضره. يقول لك les agents ont regroupé à peu près une jeune femme et un homme plus âgé dans un fourgon de police. رفدوا مرأة وراجل سمعت داوهم في فورغون تاع لا بوليس. هنا وين يجيبوا واش قالش تبون، قال لك qu'il n'avait même pas de carte de presse à fulminer le président pendant l'interview. président قال لك لما هضروا معاه قال لهم ما عندوش بطاقة تاع صحافة. présentant M. Drarni comme un activiste aux références douteuses. قال قدم لنا درارني على أساس أنه ناشط سياسي ذو سلوك مشكوك فيه. خبر يحب يقول لهم، ولكن ما يقدرش يقولها لهم اليوم، يقول لهم مشكوك فيه ما عندوش بطاقة صحافي. وهنا الصحافي اللي تاع نيويورك تايمز يذكروا ويقول Monsieur Drarni a cependant interrogé Monsieur Tebboune lui-même ainsi que le président Emmanuel Macron. شو الكف اللي عطاهم يا خاوتي، شوف سقله باف تجي تقول لي انت معاش بطاقة صحفي دار معاك حوار، انت ودار حوار مع ماكرون، تقول لي معاش بطاقة صحفي. صحفي ماهوش بطاقة صحفي، صحفي ستيلو وين تنشر له، هذا هو الصحفي. الوغ يقول لك تبون
a insisté sur un récit opposé au cours de l'entretien de 3 heures et demie. شوف استقبلهم مدة 3 سوايع ونص. وقال لك قعد ينسيستي ويقول لهم باللي بلادي راهي حرة وديمقراطية, affirmant que son pays était désormais libre et démocratique. Il a par la suite rendu disponibles les membres de son cabinet, normalement réticents pour des interviews, et a même exigé que le chef d'état-major de l'armée, qui n'est jamais accessible aux médias, accepte d'être interviewé. قال لك طلب من اللي يخدموا معاه, قال تكلموا مع الصحافي نتاع هذايا تاع نيويورك تايمز, وطلب من تبون باش يستقبل الصحافي تاع نيويورك تايمز. Il a exigé, قال لك, et a même exigé que le chef d'état-major de l'armée, qui n'est jamais accessible aux médias, accepte d'être interviewé. طلب منه على حالي باش يقبل باش يتحاوروا معاه. الور بون, واش قال لهم شنقريحه؟ يحطوا بين ظفرين كلمه تاعو, l'armée est neutre, الجيش محايد. اغرونيي لو جينيرال سعيد شنقريحه. تعرفوا واش معنى كلمه اغرونيي؟ يعني يرمرم كما نقولوا احنا, يرمرم هكذا سكيمي, مش يقولها هكذا نو l'armée est neutre. لا l'armée est neutre هكذا يتبان, l'armée est neutre. شفتوا كيفاش صحفيين حنا تقدوه. قال لهم يحتجوا عليه, يقولوا راك كتبت هكذا كبيره هذه. معليش الاخوان اللي ما يصدقوش, قول لهم روحوا للديكسيونير, روح لاروس, شوف باش معنى كلمه غرونيي. داكور, يقول لك l'armée est neutre. A grogné le général Saïd Chengueriha, un vétéran grisonnant de la guerre civile des années 90 avec les islamistes. Il succède au général Gaïd Salah, décédé d'une crise cardiaque en décembre. شو قال لك هذايا un vieux سمعت vétéran من قدماء المحاربين تاع الحرب هذه ضد الإسلاميين, مات تاع سنوات 90. بون ان فيتيران غريزون, يعني شعره قري كيما شعري هكذا, انا كنت صغير عليه ميم عليه. بون ويزيد يحطوا واش قال شنقريحه. Comment voulez-vous que nous soyons impliqués dans la politique? Nous ne sommes pas du tout formés à cela. قال لهم كيفاش تحبون احنا ندخلوا في البوليتيك في السياسه, احنا ماناش مكونين هذا الشيء. A déclaré le général âgé de 75 ans, s'exprimant dans le vaste complexe militaire dans les hauteurs d'Alger. لك هذا ما صرح به جنرال اللي في عمره 75 سنه. تعرف علاش حط له عمره؟ باش يبين باللي هاو الجيش الجزائري هذا شحال في عمره, سي دي فيو. هما عندهم يجيك جنرال مينيستر لا ديفونس زاد في 64, زاد في 64 مات وزير الدفاع. قيادات تاعهم كلهم 55 ما كانش اكثر. يروح للانتريد سي محمد. يقول لك a déclaré le général âgé de 75 ans, s'exprimant dans le vaste complexe militaire dans les hauteurs d'Alger. يعني باش يبين بلي استقبل الصحافي تاع نيويورك تايمز في وزارة الدفاع. لو فاست كومبلكس ميليتير سي لوتور دالجي هو وزارة الدفاع طاقانا. بصح ما يصدقوهش. قال لهم كيفاش تحبونا حنايا ندخلوا في السياسة ماناش متكونين هذا الشيء. واش يرد عليه الصحافي؟ Mais des décennies d'histoire ne sont pas si faciles à inverser. عقود من التاريخ ماشي من السهل باش تقلبها انت. تقول لي ما نديروش السياسه, حياتكم كاع ما ديروا في السياسه, تجي دور تقول ما ناش ديروا السياسه. وهنا وين يضربهم يكشفهم. يقول لك le général et le président ont déclaré se rencontrer au moins 2 fois par semaine pour discuter de la situation du pays de plus en plus périlleuse en raison de la baisse des prix de pétrole. كشفوا روحهم باللي راهو يدير بوليتيك. شفتوا كيفاش؟ يقول لك الرئيس وقائد الاركان صرحوا باللي يتلاقوا على الاقل مرتين في الاسبوع باش يحكيوا على السياسه تاع البلاد اللي راهي مهدده, اللي راهي في خطر بسبب
انخفاض أسعار البترول. واش دخل قائد أركان الجيش في حكاية انخفاض أسعار البترول؟ واش دخلوا؟ هذه تشوفها مع وزير الطاقة، مع وزير المالية، مع الوزير الأول، هذو تقعد معاهم مرتين في الأسبوع. أما يجي مرتين في الأسبوع على الأقل تتلاقى مع قائد الأركان، واش دخلوا قائد الأركان في هذه؟ دونك راهو يدخل روحه في السياسة، باش كيكشفوا رواحهم. وي سي دوماج سي دوماج سي دوماج. المهم ما نطولش عليكم، الموضوع طويل، تقرا في مون جورنال دي زاد بوان كوم، هذه في 35 دقيقة، ما نزيدش نطول عليكم. نتمنى فدتكم، نتمنى اني قدمت خدمة للإخوان، لأنه صحافة بودورو ما تنشرش كلام اللي ما يساعدهمش، لأنه يومية لو نيويورك تايمز كشفتهم كما بينت لكم درك، كشفت شنقريحة او تبون لما صرحوا على نيتهم اللي يتلاقاو مرتين في الاسبوع. واش ديروا هذا مرتين في الاسبوع؟ انت قال لك على خاطركش الوضع ما راهو مهدد باش بانخفاض اسعار البترول. واش دخل اسعار البترول في مع العسكر؟ واش دخلهم؟ هذه درسها مع الاقتصاديين، درسها مع وزير الطاقة، ماشي مع قائد الأركان. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.